Partage ياك. يلا بغيت. سير اخويا. السلام عليكم، تحياتي للاخوان جميعا، تحياتي للاخوات المغاربة داخل ارض الوطن، خارج ارض الوطن. اليوم اخوتي جينا معكم نشوفوا الثمن ديال الحولي في سوق واد جديده، ومرحبا بالجميع والله يربح الجميع، وتحياتي لجميع المغاربه. بارطاجيو اخوتي ال live، بارطاجيو معنا ال live. اليوم جينا نوريكم الاجواء ديال سوق واد جديده. تحياتي اخويا خوتي، هذا هو السوق ديال واد جديده، السوق الاسبوعي اخوتي ديال واد جديده، وحنا غاديين بكم كما كنقولوا البلاصة ديال الاغنام اخوتي والبلاصه ديال الابقار. وتحياتي للخوت، وكنتمناو يكون ثمن مزيان، وكنتمناو باش يفرحوا خوتنا المغاربة وكل شيء يعيد، اللي عنده يعيد واللي ما عندوش يعيد. وتحياتي. شحال اخويا ديتي هذاك الخير؟ نشوف اخويا، نشوف اخويا، الله يكثر خيرك. هانتوما اخوتي، هانتوما اخوتي، الاخ هذا تبارك الله تبارك الله. اليوم السوق راه ما بيش ياك اخويا، تبان معنا هاني اخويا. كي داير السوق اخويا اليوم؟ مزيان اخويا. ها؟ سوق ثمن مزيان. انت دابا بيع شراي ولا مخير كاع؟ بلاتي اخويا اسمح لي، انت بيع شراي ولا شاري؟ ها؟ وكي دايرة الحالة هذا العام؟ السلعة في الكوري كتخرج احسن، الثمن مزيان احسن من السوق. ياك اخويا، الله يربحك امرضي الوالدين، وتحياتي لك والف تحية للخوت. الله يسخر. تحياتي للخوت والخواتات جميعا. كنتمنى بارطاجيو معنا ال live اخوتي فضلا وليس امرا. الله يربحنا ويربحكم اخوتي جميعا. حنا غاديين للبلاصه ديال الغنم اخوتي، ومرحبا بالجميع والله يوفق الجميع والله يربح خوتنا المغاربة. خويا شحال ديتي داك الخير؟ الله يكثر خيرك. بغينا غير نبين، لا نصوري الحولي انت ما نصورك، غير نبينو غير المتابعين والخوتنا. 70. الله يسخر تبارك الله المريح، الله يربحك امرضي الوالدين، الله يسترك. تحياتي للخوت جميعا اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، والله يربح المغاربة اينما كانوا جميعا. وتحياتي للخوت. شحال ديتي اخويا هذا الخير؟ ديالنا جينا نبيعوهم ما بعناش. شحال كتقول فيهم الشريف؟ 56 هذه عطاونا فيها 32. عطاوك 32 في هذه. تحياتي لك، تحياتي لك. تبارك الله. شوفوا اخوتي هذه قال لك عطاو 32 اخوتي، هذه عطاو 32 الاخوان. وتحياتي لك خويا خالد، والف تحية لخويا خالد، والف تحية للرجال. وكنتمنى الله يربحك الشريف، الشريف الله يربحك، الله يربحك. خوتي بقاو معنا خوتي وتابعوا معنا الاجواء. وها السوق، ها السوق اخوتي، ها الميكا، وها السوق ديال سبعيون اخوتي، ديال واد جديده. والله يربح الجميع والله يوفق المغاربة اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وكنتمنى ال partage، ال partage اخوتي، ال partage لهذا ال live الاخوان، ال partage الاخوات. مازال ال live طويل اخوتي. وتحياتي للبياع شرايه اينما كانوا، الله يربح البياع شرايه جميعا. وتحياتي للخوت والخواتات، هادو الناس ديال الميكا، هادو الناس ديال الميكا. وغنبداو اخوتي من التبن، غنبداوها من التبن اخوتي وحنا غاديين. والله يربح الجميع والله يوفق المغاربة اينما كانوا داخل ارض الوطن. وكنتمنى ال partage اخوتي، ال partage والدعم ديالكم والمسانده ديالكم للصفحه ديال مصطفى بالربح، باش ديما نعطيوكم جديد، وديما اخوتي تشجعونا وتدعمونا وتزعمونا على لا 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 على الخدمة. والف تحية للخوت والف تحية للخواتات داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. شحال اخويا داير ال fourrage للباله؟ شحال؟ 65 درهم اخوتي داير. الله يربحك ابانا. 65 درهم داير ال fourrage اخوتي، هذا هو اللي كاين اخوتي، 65 درهم تاع العلف غالي اخوتي. وتحياتي للخوت وخوتي، اخوتي 65 درهم داير ال fourrage. هانتوما اخوتي، والف تحية للخوت جميعا اينما كانوا. كنتمنى اخوتي ال partage، ال partage فضلا وليس امرا. اللي حضر معنا في ال live يبارطاجي معنا ال live اخوتي. السلام عليكم. السلام عليكم خويا، شحال ديتي اخويا داك الخير؟ الله يجازيك بالخير. هذا السيد هذا دا ب 34 مسكين، الله يربحو تبارك الله زينة. خروفه ياك اخويا. الله يربحك امر تبان معنا اخويا هاني، الله يكثر خيرك. عطينا الكلمة ديالك اخويا، كي داير السوق اليوم؟ السوق شوية. اخويا. خويا، كاين الغلا شي شوية هاد النهار. ياك اخويا، عطيني الكلمة ديالك المتتبعين والمغاربة باش يعرفوا حتى هما شنو. خويا، هاد النهار راه كاين شوية ديال الغلا هنا في السوق. الاثمنه كاينه، الحاجة اللي مزيانه كاينه الاثمنه، والحاجة اللي ضعيفة راه كلها حاجة بثمنها. الله، وهذيك شحال قلنا ديتي؟ خويا، ديتها ب 34000 ريال. الله يربحك اخويا. الله يرحم ونهارك مبروك وبصحتك وبطول عمرك اخويا، والله يربحك. 34 تبارك الله، ومسكين قال لك كاين الغلا، والله يحسن عوان المغاربه، والله يدير شي شاون الخير، والله يربح الجميع اخوتي. وتحياتي لجميع المغاربة اينما كانوا، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وبارطاجيو معنا ال live اخوتي. خويا، شحال ديتي اخويا هذا الخير هذا؟ الله يرحمك. 58 اخويا. تبارك الله خوتي، هذا 58 هذا الخير. 58 اخوتي. هذا 58، الله يربحوا اخوتي، هذا الخير هذا 58 اخوتي، الله يربحوا، الله يربحوا، الله يربحك امرضي الوالدين. وتحياتي لك وتحياتي للخوت وتحياتي للخواتات وتحياتي للناس ال partage وتحياتي لجميع المغاربة اينما كانوا. حنا مازالين معكم اخوتي، كنتمنى الدعم ديالكم للصفحه وكنتمنى المساندة ديالكم وكنتمنى ال partage، ال partage اخوتي. الله يربح الجميع والله يلاقينا. شحال اخويا هادو؟ الله يسهل عليك، الثمن ديال هذا؟ تبارك الله خوتي، 4000 درهم هذا 4000 درهم. هذا المليح، هذا المليح، هذا 4000 درهم اخوتي. قال لك 80000، 80. وهذا المعلم؟ تبارك الله تبارك، عطاوك جملة والفرد. ويمكن لك تبان معانا، يمكن لك تبان معنا. تحياتي للاخ، اخ قال لك مسكين ماشي مشكل نبان معاكم. وتحياتي للفلاحه اينما كانوا، وتحياتي للكسابه، تا هما مساكن كيضربوا تماره، وتا هما مساكن الله يحسن العوان. وقال لك دير يدك على قلبك، والمهم الاساس هو بنادم يدير مليح، هو ما يقولبكش، هو تدي الحولي صافي، هو تدي الحولي كامل ودايز للضحيه. هذا هو اللي كاين. 2000 1000 زايدة ما يبقاش فيك الحال اخويا. المهم الخايبة هي يتقول بنادم ويدي الحولي ما صافيش. والف تحية للخوت والخواتات، وعطينا الكلمة ديالك اخويا، كي داير السوق اليوم اخويا؟ الله يجازيك. خويا، السوق اليوم مرخوف. السوق اليوم مزيان مزيان. هابط. كل شيء اليوم هابط السوق. الثمن مزيان في المستوى. مزيان كل شيء، مزيان كل شيء، الشاري كل شيء يشري، موجود الخير. دابا هاد الغلم هادي. هذا خويا كاين انت 42. واش شاري كتبيع؟ شاري وما عطاونيش دابا فلوسي، انا شاري من ولا السوق. كاسب؟ انا شاريها من السوق اخر ودابا ما لحقوليش فلوسي. الله الله. النهار هذا ما عطاوناش فلوسنا بيع فيها. وشرا، قول لي اخويا. هذا النهار السوق طايحة 4000 5000، هذا النهار طايحة في السوق. الله اكبر، الله اكبر. قول لي السوق المستوى ديال ال client اللي بغى المستهلك يتسوق. كل شيء. غير اللي ما بغى ياك يشري الانسان. ما بغاش يشري. اخوتي من قال لكم 100000 حتى ل 20000. الله يربحك امرضي الوالدين، وتحياتي لك وتحياتي الخير موجود، كسيبه موجوده. تحياتي لك امرضي الوالدين والله يربحك. واخويا قال لك هادو راه 80000، قال لك 80000 اخوتي، قال لك هادو 80000. السلام عليكم خويا، شحال دايرين هادو؟ الله يرحم والديك. 46، 46 جملة خوتي. اليوم بان لي انا اليوم اخوتي، انا ما كيبان لي خوتي، وانتم لاحظوا معنا، انا ما كيبان لي راه ثمن مزيان اخوتي في السوق، انا ما كيبان لي انا والله اعلم. وانتم عاوتاني تعطيونا الاراء ديالكم اخوتي في الكومونتيرات، وتعطيونا كما كنقولوا الانتقاد ديالكم، حاولوا انتم نستافدوا منكم. بان لي واقيلا ثمن مزيان اخوتي، والله الا بان لي ثمن. تحية لي خويا يوسف، والف تحية لخويا يوسف، وتحياتي للرجال واينما كانوا، تحياتي للمغاربة وتحياتي للمكانسه بصفة عامة، وتحياتي للمغاربة من طنجه حتى للقويره، والف تحية للناس ال partage. قلت يا اخويا عطاوك 46، الله يربحك امر ديال الوالدين، والله اخويا لا ثمن مزيان، والله يربحك امر ديال الوالدين، والله يلاقيك الربح، الله يلاقيك الربح استاذ. بوانا هادو عاوتاني ملاح، هادو كيبانوا لي سرديين اخوتي. هادو اش عطاوك الثمن هادو الشريف؟ تبارك الله، قال لك هادو عطاوه 36 جملة اخوتي، 37 جملة. هانتوما اخوتي لاحظوا معنا، هادو عطاوه قال لك 37 جملة وربعه، عطاوه 40000. على ما بان اخوتي السوق ماشي هو ديال البارح وديال البارح، وكنتمناو السوق يزيد يزيد يزيد. والف تحية للخوت، وكنقولوا كما قلنا كيحكم الله عاد كيحكم العبد. والف تحية للكتابة والف تحية للفلاحه والف تحية للمغاربة اينما كانوا، داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. والله يربح هذا الراجل، والله يلاقيه مع ناس الربح، والله يربحو والله يغنيه من عنده يا رب العالمين. والف تحية للخوت. خويا شحال عطاوك في هذا؟ تبارك الله تبارك الله تبارك الله. الصفا الصفا كنوريوهم اخوتي، الصفا ماشي كنمشيو كنوريوكم الصفا، والله الا كنوريوكم الصفا. اش داير في السنة اخويا؟ سنان الحليب، قال لك هذا سنان الحليب. تحياتي لك الاخ، والله يربحك والله يلاقيك مع ناس الربح، والف تحية للناس الربح. الاخ اخويا شحال داير هذاك؟ خوتي كنحاولوا نوريوكم داك الشيء ديال اللي كاين، ما كاينش الكذوب اخوتي، ال live المباشر، ما كاينش ديال الفيديو ولا ارخص حولي ولا اغلى حولي ويبقاو يكذبوا عليكم ويبقاو يوهموكم اخوتي. الف تحية للرجال، هذا هو اللي كنقول لكم، الثمن القابض والثمن اللي كاين من عند مولاه مباشره. شحال عطاوك اخويا؟ 66 اخوتي، هذا هو اللي كاين باش تعرفوا الاجواء ديال السوق اللي كاين. خويا هذا شحال عطاوك فيه؟ 56. تحياتي لك. الثمن اللي كاين اخوتي كنقولوا، ما كاينش ديال الفيديو ارخص حولي، حشومه ما تبقاوش تكذبوا على المغاربة اخوتي، وما تبقاوش توهموا المغاربه، وما تبقاوش تدلعوا المغاربه. والف تحية للخوت والف تحية للناس ال partage، والله يربحكم اخوتي جميعا. تحياتي لكم والف تحية للخوت. خويا مصطفى بالرباح في الفيسبوك ومصطفى بالرباح في اليوتيوب، والله يكثر خيرك. تعطيونا شي كلمة اخوتي. خوتي هاد الناس هادو مساكن لقاونا وقال لك خويا بغينا نتابوناو معاك وعجبنا المحتوى ديالك وبغينا نتابوناو معاك وبغينا نتفاعلوا معاك في القناه، وقلنا لهم عطيونا الكلمة ديالكم. ومساكن هما من قبيلة هما في السوق وعرفوا السوق شنو فيه، هما مساكن يعطيونا الكلمه. عطينا الاخ الكلمة ديالك وتحياتي لك اخويا، الله يكبر بك. السلام عليكم اخوان، اشتركوا مع الاخ، قناة تبارك الله مزيانه. بالنسبة اخويا للسوق الثمن كاين اخويا، الله يحسن العوال الدرويش والسليعه، كاين الحاجة مزيانه وكاين الحاجة اللي ناقصه كلها والثمن ديالو اخويا. ونطلبوا من الله يكون مع الدرويش ويسهل الله الامور على كل شيء، عيد بخير وعلى خير اخويا، وتحياتي ليك اخويا واشتركوا مع السيد. شكرا. الله يسهل عليك. تحياتي لك الاخ كريم، انا مزاوي، تحياتي لك. اخويا مزيان. السلام عليكم. عطينا اخويا الكلمة ديالك وقلنا السوق. اخويا. بكري قلنا السوق ما شنو زيدش داير، بكري اخويا. واش الثمن مزيان؟ واش الثمن في المستوى؟ واش عجبك السوق ولا ما عجبكش؟ لا ما عجبنيش اخويا. بسم الله بعدا هو الاول. مرحبا. الثمن اخويا طالع في هذا السوق هذا بالرجوله، الدرويش ما لا إله إلا الاغلبية تيديوه الخروفات. اللي كاين من عندها. هو الجامع. اللي كاين اخوتي من عند. ولكن الواقع هو هذا، فهمت؟ الواقع ديال السوق هو هذا. الله يكثر خيرك. ثمن. تقول اللي كاين اخويا. انا درت وسولت، المليح كاين ولكن الثمن كاين، ولا واحد غيدي علاش هذا. الله يكثر خيرك، شكرا. والله يعيد للجميع. الله يكبر بك وشكرا على كلمة الربح. شكرا اخويا، تحياتي تحياتي اخويا، تحياتي والف تحية للخوت مصطفى بالربح، وتحياتي لكم اخوتي. والله الله يكبر بك، الله يكثر خيرك، وتحياتي للفلاحه جميعا. والله الا الفلاحة كيناضلوا وكيجتهدوا وكيخدموا باش كما كنقولوا باش يعطيونا كما كنقولوا الحولي نقي والحولي صافي. وتحياتي للناس اللي كيخدموا الصفا واللي كيبيعوا، الناس اللي كيعيدوا الصفا، هذوك كنعطيهم التحية من القلب. وتحياتي للناس اللي كيخدموا البيع والشراء المعقول، وقال لك مال الحلال يطلع اخوتي ومال الحرام يهبط. وتحياتي للناس الرجال اينما كانوا داخل ارض الوطن. خويا شحال عطاوك في هذاك اخويا؟ قلنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا بعنا من هادو والمعطى ما عطاونيش دابا، ما عطاونيش في هاد الثلاثه، كانوا خمسه. كانوا خمسه. بعت واحد ب 62، واحد بعتو ب 58 منهم. 58. واحد 62، واحد 58. والله خوتي بحكم التجربه، خوك مصطفى بالربح كيعرف في القلب. وهادو طال فيهم. ما نهضروش على الثمن، الحواله صافيين الصفا، كما كنقولوا ما كاين ما تقول، عنده سنان الحليب ياك المعلم باين. سنان الحليب جوج، واحد اثنين. الرسم طلع ياك باينين غير من الشوفه. وتحياتي لك اخويا والله يربحك والله يربحك. انا طال فيهم 58. 58 طال في هادو. 58. الله يربحك والله يلاقيك مع ناس الربح. وهذا السيد تا هو من مكناس، ها هو لقيناه، تا هو غيعطينا الكلمة ديالو. تحياتنا للناس مكناس. اخويا شنو نقول لك؟ كنزة اينما كانوا بارطاجيو ال live partagez. لا لا، كل واحد يمشي على جهدو، كل واحد على جهدو، كل واحد يمشي على جهدو اخويا. حنا يمكن اخويا، امين اخويا. واخويا كل واحد يمشي على جهدو اخويا، راه كل واحد الثمن ديالو، كل واحد يمشي على جهدو. ياك اخويا. كل واحد يمشي. قول لي اخويا السوق كي جات اليوم؟ ايوا مزيان، المهم راه ما كان غير كل واحد يمشي على جهدو. ياك اخويا. ماشي يطلع واحد الجبال اي عيد، ماشي واحد يطلع واحد الجبال اللي ما كاينش. قلنا الكلمة ديالك أستاذ. اجي قلنا الكلمة ديالك خوتي. هذا السيد عاوتاني طالع له الدم، وهذا السيد بغى يتفرقع، وهذا السيد واش نقول لك، لا اله الا الله، بغى يعطي الكلمة ديالو. وحنا اي واحد في هذا المباشر يعطي الكلمة ديالو، واي واحد. الدرويش هذا العام ما يعيدش. الله اكبر. هذا العام ما يعيش الدرويش مسكين. علاش ما يعيش يا استاذ؟ كاين الغلا بزاف، الغلا بزاف. الغلا. الغلا بزاف، الغلا بزاف، والناس ما خداماش، الناس واقفه، الناس حابسه، الناس هذه ما كاينش. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كلامه اخوتي انتم كتشوفوا. لا لا. الوالد عطية الشريك. والله وليدي تقهرنا ولدي. مرحبا الوالد. كاينه غير 100 120، الا بغيتي الحولي اللي غايدير 60000 ريال داير له داك الثمن بزاف. واللي كتهضر معاه كيقول لك الغلا الغلا. ما خلاو المسكين ولدي فين يعيد. الله يكبر بك، الله يديم خير الوالده. امين. عطينا شي دعوه د الربح. الله يبقيكم الربح والله يسهل عليكم. وراه العالي صوب لينا. الله يكثر خير وليكم والمسكين في الجميع. الله يجزيك بالخير، الله يكثر خير، الله يربحك الشريف، الله يكثر خير. الله يعاونك اخويا، الله يعاونك. جبد لنا خو داك التليفون الاخر، الله يسهل عليك. شوف جبد لنا داك التليفون الاخر، دير شي فيديو. يلا اخويا داك التليفون الاخر جبدو، دير شي فيديو. اخوتي مازال معكم ومازال الاجواء طويلة ومازال ال live طويل اخوتي، وكندوزوكم غير الحواله النقيين وغير مصطفى بالربح في الفيسبوك ومصطفى بالرباح في اليوتيوب. الله يتوب عليك والله الله يربحك اخويا، والف تحية للرجاله. وما الناس كيقول لك ورينا الصفحة ورينا القناة، لحقاش كما كنقولوا هذا هو ولدي. الله يرضي عليك، الله يسهل عليك. واش انت دابا مالك ولدي؟ الله يهديك. بانا دير لا خليه. اسمع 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 اسمع، هذا الراجل عطاه 65، عطاه 65 اخوتي على المباشر. هذا الراجل عطاه 5 هنا عندي، هذا الراجل عطاه 65 اخوتي على المباشر. والله الا اخوتي على المباشر. شحال عطيتيها استاذ؟ عطية 65 يا استاذ. الله يكبر بك. شحال كتقول له ابانا؟ عطاه 74. تقادوا الوالد في هذا المباشر، تقادوا تبايعوا. خوتو تباعوا 76. تبايعوا في هذا المباشر الوالد، يشوفوكم المتتبعون ويعرفوا الحولي شنو داير. سهلة ولكن كله في الأول. قلب الحولي، قلب الحولي. اي لا صافي يا الوالد، الحولي صافي، الحولي صافي، الحولي صافي. تحياتي لك، كنتمنى ال partage اخوتي، كنتمنى. امين. شحال قلتي عطيتيها الوالد؟ 65. عطاه 65. معقول هذا الراجل هذا بغى يشري منه. تحياتي لك. وشحال كتقول قلتي؟ 74. 74 قال لك 74. 74 وعاطي 65 ما قبلش. الله اكبر، الله اكبر. ها انتم اخوتي، ها انتم، الله يكبر بك، الله يسترك، الله يكبر. ها انتم اخوتي، عطاه 65 هذا الراجل، هو قال 64. وتحياتي لك والف تحية للخوت والف تحياتي للمغاربة اينما كانوا، وتحياتنا للناس واد جديدة بصفة عامة، وتحياتنا للناس سبعيون، وتحياتنا للمغاربة والمكانسه، المكانسه بصفة عامة. وكنتمنى ال partage اخوتي لهذا ال live، ال partage ال partage. ادعي بالربح تلقى الربح، ونوي الربح تلقى الربح، وسير في طريق الربح، وبغي لخوتك الربح، وربي غيلاقيك الربح. والف تحية للناس الربح. كنتمنى ال partage. الخوادري اعطينا الكلمة ديالك. مرحبا، يلا اخويا يلا اجي. ها انتم اخوتي، ها انتم اخوتي الاجواء. ها انتم اخويا، انا كنقول السوق اللي كيقول اخويا، انا في السوق وكنوري المتابعين داكشي اللي كما كنقولوا على المباشر. والله يربح الجميع والله يوفق الجميع، وتحياتي لجميع المغاربة، وتحياتي حتى للناس اللي كيدعمونا والناس اللي كيتابوناو معنا والناس اللي كيتبارطاجيو معنا. كنوجه لكم التحية من القلب، والله يربح الجميع، ودعي بالربح تلقى الربح، ونوي الربح تلقى الربح، وحاولوا تدعمونا وتشجعونا باش نزيدوا من الحسن الى احسن. والله يلاقينا ولاقيكم الربح اخوتي، والف تحية للمغاربة اينما كانوا. خويا ديتي هادو المعلم مازال شحال كيقول فيهم اخويا؟ انا كنوريكم اخوتي غير الحواله النقيين، ما كنوريكمش شي حاجة اللي هي كنجيو غير الصفا والنقا، وكان والله يوفق الجميع والله يربح الجميع. شحال اخويا عطاوك في هذاك؟ ها انتم اخوتي، ها انتم اخوتي، ها انتم اخوتي. قال لك هادو بغى فيهم 70000، الاخ بغى فيهم 70000. واش دايرين في السن اخويا؟ زيد شوية الله اخويا الهي، وشدني من اللي خويا، زيد شوية من اللي، الله يسهل عليك. الله هو من اللي حتى انا يزيد من اللي، الله يسهل عليك. شحال قلتي عطاوك اخويا؟ بغيت فيهم 70000 الواحد. بغى فيهم 70000. وشحال عطاوك؟ راه غير كيكذبوا شبعنا عاد خير في الغلب وسط. الله اكبر. السوق قالوا لي بارد اليوم شوية. كيقلب 1000 نغلب وكيعيط 1000 نعجة. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله. انت السيد هو كيتفاوض معاه. مليح مليح. لا بارطاجيو اخوتي ال live، بارطاجيو ال live اخوتي. هذا الراجل هذا راه شاري منه معقول، باين كيشري منه معقول، هو السيد كيتفاوض معاه، هذا هو اللي كاين. شحال عطيتي يا اخويا؟ مرحبا، الله يربحك اخويا والله يلاقيك الربح. كنجيبوكم اخوتي امام الحدث، امام الحدث، امام الحدث، ما كاينش الكذوب اخوتي. يبقى يكذب اخوتي ويعاود لكم في الفيديو الحولي كيدير 16000، الحولي كيدير 4000، كتبخسوا الناس رزقهم. اخويا شحال عطيتيه؟ اسمع اسمع قول اخويا. عطينا 60 ما بغاش. الاخ هذا عطاه 3000 درهم فيهم ثلاثة. ثلاثة بهم 60 شاري هذا السيد راه من الاول بان لي شاري. وشحال قلتي له اخر ثمن انت ديالك استاذ؟ الراجل عطاني 63 عاد يشنقهم هذا الراجل. انتم اخوتي، حنا غادي معنا الاجر. انتم اخوتي، انتم اخوتي، هادو راه باينين الناس الربح اخوتي، والله الا باينين الناس الربح بالله. شاريه ما عنده والو. ولكن هو خويا ما بغاش، فهمتي؟ حنا شرينا من اليوم استاذ. اخويا السوق شوية قاصح. بالنسبة للمسكين ولا هذا مول 1000 درهم ولا مول 1200 ولا هذا ما يعيطش. لا اله الا الله. فهمتي؟ هضروا هضره ديال المعقول، فهمتي؟ السوق اخويا طالع. ما يذبحوا بالله العظيم. المليح بالثمن. المليح بالثمن. هو اللي كاين. حنا خوتي راه كنوريوكم الحواله غير الصفا، كنوريوكم غير النقا اخوتي. والسيد والله الا شاري معقول اخوتي. عطاه 9000 درهم في هذوك ثلاثة، عطاه 180000 اخوتي. وكنتمنى مصطفى بالربح بالعربية في الفيسبوك، ومصطفى بالرباح في اليوتيوب بالعربية. والله يربحك والله يلاقيك الربح، والله يربحكم اخوتي والله يلاقيكم الربح. وتحياتي لكم والف تحية للمغاربة اينما كانوا، وتحياتي للجماله وتحياتي للحماله، والله يوفق الحماله. وقال لك شحال من جمال ولا حمال، وشحال من حمال ولا جمال اخوتي. والف تحية للناس الربح ومال الحلال كيطلع اخوتي، والله يربح الجميع والله يوفق الجميع اخوتي. كنجيبوكم امام الحدث، كنجيبوكم امام الحدث اخوتي، وكنوريكم الحواله غير الصفا، وكنوريكم شحال اخو هذا الخير اخوتي. هذا عطيني 76 هذا الحولي تبارك الله، هذا الحولي اخوتي. هذا الاخ قال لك عطيني 76. وانت اخوتي اخويا هذا الحولي واش ديالك ولا معلفو ولا مربيه؟ كوك تحياتي ليك، تحياتي. قال لك ديالو وقال لك وكاسبو. الله يربحك اخويا، الله يلاقيك الربح، الله يلاقيك الربح امرضي الوالدين. وكنتمناو لك من هذا الفيديو ان شاء الله الربح، ومن هذا ال live الربح اخويا. والف تحية للمغاربة. اجي اخويا، اجي اخويا، اجي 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 اخويا، تحياتي ليك. كدير اخويا؟ خوتي كنجيبوكم امام الحدث وامام المباشر والكذوب والو، وكنجيبو كنقول لكم الاثمنه اللي كاينه اخوتي، الاثمنه اللي كاينه. ها انتم اخوتي الحواله هادو مقادين، هادو مقادين اخوتي، هادو مقادين. شحال عطاوك اخويا في هذا؟ تباعوا هادو اخوتي، هادو تباعوا، هادو تباعوا. وتحياتي لكم وتحياتي للناس ال partage، تحياتي للناس ال partage اخوتي. هادو عاوتاني زينين الخروفات، هادو مجبدين اخوتي، خروفات زينين. شحال عطاوك اخويا في هاد الخروفات اخويا؟ 27 اخوتي عطاو في هاد الخروفات اخوتي، خروفات مجبدين اخوتي. والف تحية للخوت والف تحية الف تحية 27000 اخويا. ها انتم اخوتي كنقول لكم اللي كاين والقابض، ما كاينش الكذوب وما كاينش لا واحد الحولي داير 4000 ولا الحولي داير 16000. المباشر كما كنقولوا على المباشر والثمن على المباشر. والف تحية للمغاربة اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وكنتمنى ال partage ديالكم، ال partage ال partage اخوتي فضلا وليس امرا، الله يربح الجميع. شحال عطاوك اخويا في هاد الخروفات؟ شحال؟ 31 اخوتي عطاوه في هادو. هادو عطاوه 31. شحال عطاوك في هاد الحوليه المعلم؟ مصطفى بالربح بالعربية. تحياتي لكم اخوتي وتحياتي للمغاربة اين مليح هذا اخوتي، الله يربح مواليه ولا الله يربح حتى اللي غيشريه. مليح اخوتي، الصفا باين اخوتي، الصفا باين اخوتي، الصفا باين اخوتي، الصفا باين اخوتي. المليح هذا على راس مازال كيهضر في التليفون، كيهضر في التليفون والمليح باين. يلاه ندورو خليه تيسالي التليفون. يلا اخويا دير لي شكاره، دير لي شكاره اخوتي، نقاد لي الشكاره. كتشوفوا هما اجواء السوق مع مصطفى بن رباح. شري السيد السوق جديدة ديما كيشريها 27. دابا 7 دقائق. يلا ولي عاود، ولي عاود شي 5 دقائق اخرى. يلا يلا تحياتي لكم اخوتي وانا معاكم. واخا غير عاود لي شي 5 دقائق اخرى ولا عاوتاني، وليني شدني انا اللور وانا خدام، فهمتيني؟ دابا انت عاود راك هز التليفون. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. يلا خوتي، يلا خوتي بارطاجيو معنا الله يبارك. تعطيوك اخويا في هادو. هانتوما خوتي حتى الدرويش ما بغى يعيد يعيد. عطاو شحال؟ 32 لواحد. عطاو 32 لواحد. هانتوما خوتي. اخويا 32. لا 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 خوتي، لا عطاو 32 اخوتي، عطاو 32 اخوتي. شحال عطاوك في هاد الجوج اخويا؟ خويا تبارك الله عطاو 2. وهذاك اللي من ليه؟ وشنو كتقول اخويا السوق هذا العام اخويا؟ اخويا تنقولوا في هذا 42. 42 هذا هانتوما اخوتي اللي كيقول 42. وهذا شحال كتقول في هذا اخويا؟ 60 اخويا. هانتوما اخوتي كنجيبوا لكم داكشي اللي كاين، ما يكذبوش عليكم اخوتي، ما يكذبوش عليكم. كنقول لكم المباشر على المباشر ومن عند مولاه، ما تسمعوش الكذوب اخوتي، كتسمعوا اللي كاين. والف تحية للمغاربة والف تحية للناس ال partage، وتحياتي للخوت جميعا، وتحياتي للخوت المكانسه بصفة عامة، وتحياتنا للناس واد جديدة، وتحياتنا للناس سبعيون، وتحياتنا للناس سيدي قاسم مغرباوه، والف تحية للخوت والخواتات جميعا. وكنتمنى ادعي بالربح تلقى الربح، ونوير الربح تلقى الربح. وانتم اخوتي الخير موجود اليوم تبارك الله. المليح اجي دير لي شوف شوف. شوف ها. 26 مصطفى. 26. ها انتم اخوتي، ها الخيرات، ها الخيرات اخوتي، ها الخيرات تبارك الله. الله يربح مواليها، الله يربح مواليها اخوتي. ها المليح، ها الصفا، ها المليح، والله ما عدا المليح. وبالربح راه كيعرف المليح، بالربح كيشوف المليح كيعرفه والله الا خوتي. ها المليح، ها الصفا، والف تحية للخوت، والف تحية للفلاحه، والف تحية للكسابه اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وكيعجبنا المليح وكيعجبنا الناس اللي كيبيعوا المليح. خويا شحال كتقول في هذاك اخويا؟ تبارك الله 66. الله الله الله، والله الى الخير اخوتي. عاين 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 اخويا، عاين عاين عاين. هذا عجبني، هذا عنده المليح اخويا والله. لو الف تحية للناس. شوف خوتي، بارطاجيو ال live، بارطاجيو ال live. هذا الاخ خصكم تعرفوه، هذا الاخ خصكم تشاهدوه، هذا الاخ خصكم تعرفوه اخوتي. بارطاجيو لنا ال live. اليوم الرخاء، انا غنقول لكم كاين الرخاء في واد جديد اخوتي. الرخاء الرخاء، انا نقولها لكم، بالربح كيقول لكم الرخاء. لحقاش عياو ما يهضروا وانا نهضر. لحقاش هاد الحواله اخوتي بانوا لي مزيانين، وهاد الحواله بانوا لي صافيين. والله اخوتي ما كنعرف مولاهم، والله ما عمرني عرفتو، اول مرة. ولكن شفت الحواله عجبوني، والحواله صافيين والحواله نقيين، وحتى الثمن بان لي في المستوى اخوتي. والله يربح مولاها، والله يلاقي الربح اخوتي. والف تحية للناس الربح، ودعي بالربح تلقى الربح، ونوير الربح تلقى الربح. وتحياتنا للناس الربح، وتحياتنا حتى الناس ال partage. الف تحياتي للخوت، والله الا لا عزيز عليكم خوكم مصطفى بالربح، كتبارطاجيو معنا كتدعمونا، شكرا جزيلا. والف تحية للناس الربح. وقال لك اخوتي 64 عطاوه في هذاك، والله الا عنده هذا المعلم. الله اكبر، الملكي هذا الملك. جروا لنا اخويا يشوفوه المغاربة. الله اكبر، 130. عاين اخويا، عاين عاين عاين. الله اكبر، الله اكبر. بارطاجيو اخوتي، بارطاجيو الاخوان، والله الى ال partage تبارك. واش داير في السنة اخويا؟ سنة الحليب. ماشي عاود يقول شي واحد 130. شوية اللور اخويا، الله يسهل عليك. اش داير في السنة اخويا؟ تحياتي لك خويا، الله يكبر بك. سنة الحليب اخوتي. الله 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 الله. وكيتريني الحديد اخوتي، واني قال لك 6000 درهم. ها انتم اخوتي 130. الصفا اخوتي، الصفا. هذا السيد عنده النقاط. ها ولدي حيد، الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. وهذاك اللي من هنا وهذا اللي من هنا. بارطاجيو ال live اخوتي. 94. وكيبان لك السوق استاذ؟ قلنا انت الكلمة ديالك عاوتاني. كاين الغلا اخي. كاين الغلا. كاين الغلا. انا بان لي انا هذا السيد عنده المليح وعنده ثمن في المستوى. انا نقول لي كاين. ياك. والله الا لا عنده المليح وبان لي أنا عاد دخلت، يلاه ياك. دابا. والله الا بان لي عنده الصفا وعنده المليح وبحكم التجربة وثمن في المستوى، والله الا بالله. كاين اللي كيشد شي حولي شارف وهو وافي وكيقول واحد الثمن كيقارنوه مع بحال هاد السلعة. دابا هذا لا اسمح لي اخويا، الله يكثر خير. اسمح لي، الله يجازيك بالخير. اجي شوية من هنا. بحال دابا هذا خوتي، هذا قال لك هو 6000 درهم. حقيقة نقدروا نلقاو واحد اخر ب 4000 درهم ونفس الوقفة. واني كما قال الاخ كنحييه، يعني هذاك الاخر تقدر تلقاه سداسي جامع. هذا هو اللي كاين. هذا سنان الحليب اخوتي. وكاين اللي كيبغي عاوتاني الجامع، وكاين اللي كيبغي السداسي، وكاين اللي كيبغي غير الهيئة، وكاين اللي كيبغي غير قدام جيرانو. وتحياتي للخوت، والف تحية للخواتات. والله يربحكم اخوتي، والله يربح ناس الربح، ودعيو بالربح تلقاو الربح. اخويا محمد طويل كنحييك، والله الا كان الف تحية لخويا محمد المليح، والله الا اخويا المليح وثمن في المستوى. والله يربح المغاربة جميعا اينما كانوا داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. والله يربح هذا الراجل، وبغينا هذه الوقفة حتى هي تكون علينا وعليه بالربح. والله يربح جميعا. ها المهدي الجزار اخوتي، ها المهدي الجزار، وعطينا الكلمة ديالك اخويا. وشنو بان لك اخويا المهدي الجزار في السوق اليوم؟ انت بحكم انت كتشماخ. السلام عليكم، تحياتي للمتتبعين ديال مصطفى بالرباح، وتحياتي لجميع الاخوان. والدرويش اخوتي غيعيد ان شاء الله، ربي ما غيخيب حتى شي واحد. واخا راه زايدة الكسيبه، زايدة واحد 1000 درهم اولا واحد حتى 1500 درهم على العام اللي فات اللي شفنا، ولكن ربي ما غادي يحرم حتى شي واحد. عنده ثمن مزيان، عنده السكر، عنده المليح. لا المليح محمد هذا راه معروف بالمليح في السوق، تنشد بها امام الله. دور تشوف الحولي كي داير. هذه هي الغنم اصلا اخي بالربح، هذه هي الغنم اصلا اللي انا راك عارفني قناة مولا قناة، هذه هي الغنم اللي تنصور للمتتبعين، لان تنصوروا دائما مصطفى بالربح غير شي حاجة اللي هي اللي شي حاجة اللي هي في المستوى خويا مصطفى بالربح. والله يجيب التيسير للجميع، وتحياتي للمتتبعين، ودعموا القناة د مصطفى بالربح. طلع بغينا العالم يشوف هذا ال live هذا. خوتي عنده المليح هذا السيد، والله تحياتي. يربحو والله يلاقيه معنا في الربح. والف تحية للخوت والخواتات، والله الا عنده المليح اخوتي، وتحياتي لكم. شوف تقدر تدخل ديك الغنم ديال الصبليون تهبط لك واري لا للفلاح لا للبياع لا الثمن ديال هذا. تكلم الراجل قول له الثمن. الله يربحك اخويا المهدي، وتحياتي لك خويا المهدي الزار، والف تحية للخوت. وتحياتي لك. خوتي كنجيبوكم امام الحدث اخوتي. خويا كيبان لي انا هك وهك، وكل كيدير اللي كساب، كيبان لي هك وهك، وكما كنقولوا كل كيدير رزقو وكل كيطيح معاه. والله الا لقينا ولاقيكم مع ناس الربح، والف تحية للناس الربح، والله الا والف تحية. سي عبد اللطيف، تحياتي للناس مكناس والمكانسه بصفة عامة، وتحياتي للبرجاوه والناس الحميديين، والف تحية وتحية للمغاربة. الله يربحك سيدي عبد اللطيف، والله يربحكم الاخوان، تحياتي لكم. خوتي نشوفوا هذا شحال اخويا عطاوك في هذا المليح؟ اسمح لي يا ولدي، الله يرضي عليك. تبارك الله خوتي كنجيبوا لكم غير المليح، والله الى الخير. الحقيقة في الدقيقة، والله الى الحقيقة واخوتي، والله الا كنجيبوا لكم غير المليح اخوتي، وتبارك الله كنتلاقاو غير مع وجوه الربح. شوف اخويا غير مع ناس الربح، شي ربي والله تا غيربحكم. عرفتي علاش؟ لحقاش كديروا الصفا وكديروا حواله صافيين وحواله نقيين، المهم غتربح غتربح. فهمتيني مول المليح، واش فهمتيني ديما راك، والله يربح الجميع. مرحبا، الله يربحكم، الله يربحكم اخوتي، والف تحية للخوت والف تحية للمغاربة اينما كان. عطينا اخو الكلمة ديالك وقلنا السوق كي داير. السوق واش عاجبك ولا ما عجبكش انت بحكم انت بياع شراي؟ لا السوق مزيان، مزيان لا البياع لا الشراي، ياك اخويا. شو الناس الربح اخوتي، شو الناس الربح، شو اللي كيدعوا بالربح، شو الناس الربح كيقولوا اللي كاين اخوتي. خوتي ها المليح، اخوتي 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 اخوتي، ها انتم اخوتي، ها كنجيبوكم من المليح، لحقاش حكم بالربح. والله شاهد عليا هذا الشيء راه من مصطفى بالربح بالعربية في فيسبوك، ومصطفى بالربح بالعربية في اليوتيوب. والله يربح الجميع والله يوفق الجميع. يوتيوب وفيسبوك مصطفى بالربح. الناس كيقول لك بغينا نتابونا وبغينا نتضامنوا معاك اخويا مصطفى بالربح، عجبتينا حتى هما كيعجبونا. والله يربح المغاربة اينما كانوا، داخل ارض الوطن خارج ارض الوطن، الله يربح اخوتي وخواتاتي اينما كانوا، لحقاش العيب الربح تلقى الربح والوين الربح تلقى الربح. خوتي كاين المليح هنا في قوات جديدة في العيون، كاين المليح اخوتي. اليوم انا بعدا نظرت بعينيا المليح، وكنحاول نشارك معكم، كنحاول نشارك معكم اخوتي هذا ال live ديال المليح. كاين المليح اخوتي، هي الثمن كما كنقولوا كلها كيدير لك كتاب له اخوتي، كلها باش كيتلاقى مع مولاه وكل. وكنتمنى الاخوت والاخوات جميعا الربح اخوتي، والله يلاقينا والربح، لاقينا ولاقيكم الربح، والف تحية الناس الربح، والف تحية للخوت والخواتات جميعا، والله يربح الجميع. وكنتمنى المساندة ديالكم وكنتمنى الدعم ديالكم اخوتي للصفحه والقناة ديالنا ديال مصطفى بالربح في اليوتيوب، والف تحية للخوت والخواتات جميعا. وال partage ال partage دعمونا بال partage، دعمونا بالمسانده، الله يربح الخوت والاخوات جميعا اينما كانوا، والله يربح المغاربة اخوتي. وكنتمنى ال partage خويا. ها الجديان اخوتي، ها الجديان، ها الجديان، هادو الجديان، الجديان الناس ديال السكر والناس ديال ال tension والناس ديال الجديان اخوتي، الجديان، الجديان اخوتي، ها انتم الجديان اخوتي، الجديان. وتحياتي للناس ازرو والناس الناس الاطلس، هما اللي كيجيبوا لنا هذا الخير وكيدفعوا لنا هذا الخير. وتحياتنا لزراهنا، زراهنا مساكن تا هما اللي كيدفعوا لنا هذا الخير ديال الجديان والناس الشلوح. وتحياتي لهم والف تحية، وتحياتي للكسابه، وتحياتي للفلاحه، وتحياتي للشناقه. حتى حاجة ما سهلة اخوتي، تا شناق راه ما سهلاش، وتا كسابس ما سهلاش، وتا تا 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 داكشي ديال اليوتيوب ما ساهلش، وتا داكشي الصحافة ما ساهلش، وتا حاجة ما سهلة. والله يربح الجميع والله يوفق الجميع، والف تحية للناس الربح، والله يلاقينا ويلاقيكم اخوتي مع ناس الربح. كنحاولوا نشاركوا معكم ال live اخوتي ديال سوق الحد ديال الواد الجديدة، السوق الاسبوعي اللي هو كان في سبعيون، وحاليا دابا كيتواجد في واد جديدة. وتبارك الله ناس الربح والمليح والصفا، وهذا هو اللي كاين. والله يلاقينا ويلاقيكم غير مع ناس الربح. شحال كتقول هذا في هذا بانا؟ عطيني 150. تحياتي ليك والف تحية. قال لك بجوج اخوتي عطيني 150 امام الحدث، ما كاينش الكذوب اخوتي، ما يكذبوش عليكم. حقا الحولي داير 30000 وما يكذبوش عليكم ويقول لكم حقا الحولي غالي. انت شوف المباشر وغيبان لك داكشي امام الحدث من عند مولاه مباشرة. قال لك عطاوه بجوج مولاه 150، وانت شحال كتقول فيهم؟ قال لك قطعهم 170 هاد الشريف هذا. وكنتمنى ال partage ال partage ال partage. الشريفة كيبان لك السوق اليوم، الله يرحم لك الوالدين. كاين زوين وكاين خايب، كاين زوين وكاين خايب، كاين اللي هو داكشي اللي بان ثمن مزيان، اللي كاين ثمن مزيان، كاين ثمن اللي كلنا باش كيتلاقى مع صاحبه ضعيف، ولكن ياك يا الحاجة والله لقينا ولاقيك غير مع ناس الربح. الشريفة عطينا الكلمة ديالك. الكلمة ديالي راه ما غيعيط غير اللي عنده الفلوس، الله الله اللي ما عندوش الفلوس راه ما غيعيطش. كنتمناو الدرويش وكنتمناو الدرويش. هذه الكلمة الاخيرة. الله يكبر بك. لا لا والله يخلي لك الصحة، والف تحية للمغاربة كلها كيقول كلامه والعيد هذا، وكلها كيلغي بلغا اخوتي، وكلها والاراءات ديالو. والف تحية للخوت، والف تحية لكل والاراءات ديالو، وكنحترموا جميع الاراءات وكنحترموا جميع الاراءات ديال خوتنا. اخويا مصطفى حول السوق اخويا مصطفى. السوق اخويا بان لي كيرخا وكاين الغلا. بجوج، كل باش يتلاقى مع صاحبه. شنو هو يعني؟ الدرويش يعيد؟ شوف الدرويش لا نوى النية ديال الربح، هو غيعيد، لحقاش نوي الربح تلقى الربح، وفهمتيني؟ ونوي الخير تلقى. صافي، نوي نيه الربح غتربح، صافي ما سالينا، ما نبقاوش نخرجوا شي حاجة من دماغنا. والف تحية للناس الربح، والله يربحك والله يلاقيك مع ناس الربح، وتحياتي للخوت والخواتات جميعا، والف تحية للمغاربة اينما كانوا. كنتمنى ال partage اخوتي، دعمونا بال partage، المساندة ديالكم بال partage فضلا وليس امرا، وبغينا الصفحة بالفضل ديال الله وفضل ديالكم اخوتي دير بق. علاش ناس الربح، الله يلاقينا ويلاقيكم مع ناس الربح، والف تحية للناس الربح، والف تحية للاخوان والاخوات. خويا هانتوما اخوتي، ها المليح ها المليح اخوتي، ها المليح ها المليح ها المليح ها المليح ها المليح ها المليح اخوتي، ها المليح. تحياتي للناس المليح، والف تحية للناس المليح. انا كنوريكم المليح، ما كنقول لكمش الثمن واش غالي ولا ناقص ولا كذا، كيعجبني الحولي كنوريه لكم. 80000 هذا عطاوها. وشحال كتقول انت اخويا؟ كيقول 90 اخوتي. انتم اخوتي، انتم اخوتي، هذا هو اللي كاين اخوتي. هذا شحال كتقول فيهم اخويا؟ هذوك 30 لواحد. الله اكبر الله اكبر الله. انتم اخوتي كنجيبوكم امام المباشر من عند مولاها، الكذوب ما كاينش اخوتي، الكذوب ما كاينش اخويا. شحال في هذاك عطاوك؟ 56. تحياتي لك وتحياتي للاخ هذا، كنعرفوه شنا قديم وكساب قديم، وكنعرفوه من ايامات زمان فاش كنا مازالين صغار. والله يربح والله يلاقي الربح، وهذه هي الحرفة اللي كيعرف. والف تحية لك. قال لك عطاوه 56. ها لا، مصطفى بالربح، مصطفى بالربح بالعربية. تحياتي لكم والف تحية للخوت والاخوات، والله يربحك والله يلاقيك مع ناس الربح. هذا شحال اخويا عطاوك في ديك الخروفه؟ 24000 هذا خوتي عطاوه في هذه الخروفه. باش كنقول لك اللي عنده يعيد، اللي ما عندوش يعيد. نوي الربح تلقى الربح حق. شوف نوي الربح تلقى الربح. والف تحية للناس الربح، لحقاش لا نويتي الربح غير نوي غتعيد وربي غيسخر لك. نوي دير في النية ديالك غتعيد، ونوي الربح وديرها ودير السبب وتحرك وتململ، وربي ما غيدير غير اللي فيها الربح. الف تحية للخوت المليحه خوتي، عند هذا الراجل هذا، عند هذا الراجل المليح. الناس ديال هادو، الناس ديال الاطلس المليح عنده اخوتي. هذا السيد كنعرفو حتى هو من زمان، عنده المليح اخوتي. واني الاثمنه كلها كيدير اللي كتاب له، كلها كيدير علاش قد. المهم كنوريكم الحولي الصافي والحولي النقي، وكنوريكم الحولي اللي هو كما كنقولوا الدريويش، واللي صغير وديال 20000 16000. وهادو اخوتي راه عنده تبارك الله لا راس، عنده المليح اخوتي، عنده المليح اخوتي. هانتوما اخوتي هضروا بارطاجيو ال live اخوتي. شحال هذا عطاوك فيها استاذ؟ شحال هذا عطاوك فيها الوالد؟ قال لك عطاوك في هذا. قال ايا الله يربحك، الله يربحك امرضي الوالدي، الله يربحك الله يربحك الله يربحك الله يربحك الله يربحك. اياه الله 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 الله. شحال عطاوك اخويا في هذا الخرفان؟ نبيعو. قال لك الله يربحك، الله يلاقيك الربح اخويا. والف تحية للناس الربح خويا، تحياتي لك الاخ، تحياتي للناس عين سلوقي، وتحياتي للناس البساتين، وتحياتي للناس البساتين بصفة. اعطينا الكلمة ديالك، كي داير السوق اليوم اخويا؟ شوية اخويا كاين رخا، كاين رخا. انت شوية يعيد ياك اخويا. تحياتي للدراوش اينما كانوا بصفة عامة، والله يلاقينا مع الدراوش، والله يلاقينا غير مع الدراوش، والله يلاقينا ويلاقيكم مع ناس الربح اخوتي. والف تحية للناس. شحال عطاوك في هادو اخويا؟ شحال عطاوك في هادو؟ 32 اخوتي. الله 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 الله. باش كنقول لكم راه كاين هك كله كيتلاقى مع مولا اخوتي، كله باش كيتلاقى مع مولا اخوتي. انا نقول لكم اللي كاين، انا راه نقول لكم اللي كاين اخوتي. شحال عطاوك في دوك الخروفات اخويا؟ 36 اخويا، 36 عطاو في هاد الخروفات. 36 الوحدة ولا بجوج؟ الوحدة اخوتي. وشحال كتقول انت اخويا؟ 8. الله يربحك امرضي الوالدين، والله يلاقيك الربح خويا. شحال عطاوك في هاد الخرفان؟ شحال عطاوك؟ تبارك الله عطاو 60 هذا الاخ هذا. شحال كتقول اخويا؟ الله يربحك امرضي الوالدين، والله يلاقيك الربح. هذا الثمن امام المباشر، والثمن يعني قدامك من عند مولاك كتشوفوا. شحال عطاوك دوك الجديان اخويا؟ 13000 للواحد، بجوج 13000. ها انتم اخوتي هادو جوج عاطينو 13000 هاد الجديان. ولكن اخوتي لا اله الا الله. خويا شحال عطاوك في هذا؟ عطاو 58 اخوتي. والف تحية للرجال والف تحية للمغاربة اينما كانوا داخل ارض الوطن. وشحال كتقول انت اخويا؟ كيقول 60000 اخوتي. هذا كيقول فيه 60000، هذا امام المباشر، هذا ما كاينش الكذوب، هذا من عند مولاه كتسمع 60000. من عند مولاه، ماشي كنحطوا عليه 60000 في اليوتيوب وكنكذبوا. من عند مولاه، كتسمع 60000 مباشرة، كتعرف الثمن، كتعرف شنو كاين اخويا. لا داك الثمن ديال المعقول والثمن من عند مولاه، ماشي الكذوب باش يطلع بنادم الصفحة ديالو ولا يطلع القناة ديالو. حاولوا من الكذوب على عباد الله، حاولوا من التفاهة وديروا عقلكم شوية، وجيبوا الناس القابض، وجيبوا الناس الاثمنه معقولة، وجيبوا باش ما تدوخوناش المغاربة. يمشي دالع يقول راه الغلا هو راه ثمن مزيان، ولا يقول لا الرخا هو راه الغلا. لا لا لا، حاولوا حطوا لنا داك الشيء المعقول. والف تحية للناس الربح، وتحية للمغاربة جميعا اينما كانوا، والله يربح المغاربة اينما كانوا جميعا. اش عطاوك اخويا في هاد الجديان؟ اش عطاوك في هاد الجديان اخويا؟ مكسلين اخوتي هادو زوينين. اش عطاوك في هادو اخويا الجديان؟ ها انتم اخوتي كل واحد قال لكم ثمنه. مصطفى بالربح بالعربية. بارطاجيو ال live اخوتي، بارطاجيو ال live، بارطاجيو ال live. كنتمنى المساندة ديالكم والدعم ديالكم للصفحه اخوتي والقناة. والف تحية للناس الربح، وتحياتي لكم، والف تحية للخوت والخواتات جميعا. اش عطاوك اخويا في هادو؟ اش عطاوك في هادو؟ ها انتم اخوتي قال لك الدرويش عطاو 28 اخوتي في هادو، هادي 19 عطاو 19. الله يربحك امر ديال الوالدين والله يلاقيك الربح. هذا هو اللي اجي اخويا، اجي عطينا الكلمة ديالك اخويا. قلنا السوق كي داير وانت بغيتي تعطي الكلمة ديالك. اش غادي نقول لك، انت كتشوف السوق كي داير، كيبان لك السوق. قلنا انت السوق راه الدرويش راه ما يعيش. الله الله الله، هذا الراجل شنو قال؟ قول لي اخويا، قول لي اخويا، خويا ما شفنا هذا العام ما كاين لا عيد لا والله. شوف قراءات متعددة اخوتي، انتم اخوتي كل وكلامه دين اسلامي ما بقيناش كنشوفوا فيه حنا. بنادم خصو يدير غير السنة. شوف بنادم لا حول ولا لا اله الا الله، كلها كيلغي بالغا، كلها كيقول كلامه اخوتي. تحياتي لك والف تحية للرجال والف تحية للناس الربح. خويا قلنا انت الكلام ديالك اللي غنقولوهم بحال اللي قال هذا السيد. الله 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 الله، الله يربح الجميع والله يدير الخير. الغلاء شوف اسمح لي عاين نقول لك واحد الكلمة. مرحبا، بارطاجيو اخوتي، بارطاجي. كيقول الغلاء واللي كيعلف وكاسب عاوتاني راه هذا هو. الاراءات متعددة وكنتمنوا الاراءات كنحترموا جميع الاراءات، وهذا هو. ونوي الربح تلقى الربح، ودعي بالربح تلقى الربح، والله يلاقينا ويلاقيكم هي مع ناس الربح. والف تحية للناس الربح، وتحياتي للخوت والخواتات جميعا، وتحياتي للمغاربة. المغاربة الله يوفق المغاربة والله يربح المغاربة. واش نقول لكم، الله يدخل علينا وعليكم هذا العيد المبارك السعيد. العيد دايز اخوتي، العيد دايز باش ما عطا الله. نوي الربح ودعي الربح والله، وبغي الربح لخوتك تلقى الربح. والف تحية للناس الربح، والف تحية للناس ال partage. partage شحال عطاو في هادو؟ 27 27 27 عطاو 54. اخويا هانتوما اخوتي هادو الجديان كل وشنو كيقول اخوتي. كاين اللي كيقول الرخا، وانتم عطيونا الاراء ديالكم في الكومونتيرات، وعطيونا الاراء ديالكم وعطيونا التعليقات ديالكم في الكومونتيرات، واش كاين الرخا واش كاين الغلا اخوتي. دابا الشريف مرحبا مرحبا، شحال عطاوك في هادو؟ 30. شحال عطاوك؟ 30 في الواحد؟ لا كلهم هادو بثلاثة، هادو بثلاثة عطاو 30 اخوتي، وهادو كل واحد وثمنه. ها الجديان اخوتي، الخير موجود في سوق الحد في واد جديد اخوتي، الخير موجود، مازال السوق كبير اخوتي، الخير موجود، مازال السوق كبير اخوتي، الخير موجود. الف تحية للخوت والف تحية للخواتات جميعا، والف تحية للخويا السي محمد وائل، والف تحية للرجال، والف تحية للناس المكناس، والله يربحنا ويربحكم اخوتي جميعا. والف تحية للناس الربح، وكنتمناو ال partage، partage السي محمد، بارطاجيو الاخوان، عطيونا ال partage اخوتي فضلا وليس امرا. احنا كنحاولوا نجيب لكم الاثمنه مباشرة، كنحاولوا نجيب لكم الاثمنه بلا كذوب، والكذوب يذوب، والكذوب يذوب، وكما كنقولوا هذا هو اللي كاين. اسمع تباعوا، قال لك هذا تباعوا. كنتمنى ال partage اخوتي، ال partage، ال partage اخوتي. مازال السوق كبير ومازال السوق عامر اخوتي، وكاين الخير تبارك الله، وكاين ثمن مزيان، وكاين انت ناس الربح. شحال عطاوك اخويا في هادو؟ عطاو 35 جملة ولا بالفرد؟ الفرد عطاو هادو 35 لواحد اخوتي، وكنتمنى ال partage. وهادو شحال عطاوك اخويا؟ هادو عطاو 35 في الواحد اخوتي، وكنتمنى ال partage اخوتي. عطاو، كنجيبوا لكم الثمن من عند مولاه، والثمن اللي مباشر 38. طالبوا 38 خويا انا مساوق في الله، لما قلنا الكلمة ديالك انت، بغيت نهضر معاك وبغيت نسولك كي داير السوق اليوم. السوق مزيان خويا الحمد لله، الحمد لله، خير موجود يا رب العالمين، خير موجود، كاين الرخاء وكاين الغلا جوج، كلها كي كتلاقى وقال لك الله يلاقينا ويلاقيك اي مع ناس الربح. كلشي عيد جاب الله. اسمع اسمع اسمع، ربي بارطاجي ال live الحمد لله. ها انتم اخويا خير ربي موجود الحمد لله، انت تشوف الحمد لله. الله يربحك امر ديال الوالدين، والله يلاقيك مع ناس الربح، والف تحية للخوت، والله يربحك، الله يربحك اخويا، والله يلاقينا ويلاقيك. الخير موجود اخوتي اليوم، اليوم كاين الخير، ولكن اخوتي الاثمنه انتم غتعطيونا الاراءات، وانتم غتعطيونا التعليقات ديالكم. وهادو المليح اخوتي، هادو حواله ملاح، هادو حواله ملاح، وهادو حواله صافيين، هادو حواله صافيين. بارطاجي ال live اخويا، شو على رزق خير، شو على رزق. والله يربح مولاها والله يلاقي مولاها الربح. والف تحية للناس الربح جبد الاخر اخويا، والف تحية للناس الربح، والله يربحنا ويربحكم اخوتي جميعا المغاربة اينما كانوا. انتم اخوتي ونحاولوا نشوفوا هذا السيد هذا يقول لنا الثمن ديال هذا الخير، والله يربحوه والله يلاقيه الربح والله يلاقيه مع ناس الربح. حواله صافيين، حواله زينين، حواله كما كنقولوا الصفا من جميع المسائل. وني نشوفوا الثمن عند هذا الراجل هذا ونشوفوا شنو كيقول، ونشوفوا مسكين الكلام ديالو شنو كيقول. والف تحية ليه، الف تحية ليه على عرفتي على من على المليح. هما الثمن كيبقى شغلو هذاك وكيبقى دبر راسو، يعني هو ولكن المليح كاين اخوتي. والف تحية للمغاربة، كنوريكم غير المليح اخوتي، وغنحاولوا نشاركوا معكم. الشريف ديتي هذا شحال ديتي؟ الله يجازيك بالخير. المليح ابا، المليح ابا حواله ملكيين عند هذا الراجل، حواله ملكيين. بلاتي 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 بلاتي. هذا قال لك اخوتي السي محمد، قال لك هذا الدار 84. تبارك الله. وكي جاك السوق اليوم الوالد؟ معتدل الحمد لله. لا اليوم الحمد لله السوق ثمن مزيان الحمد لله مناسب. ياك الشريف عجبك انت السوق؟ لا كون ما عجبنيش وعجبك الحولي؟ يا ربي تربحك ويا ربي. وانت داك السيد اللي باع لك ميسور ياك، الله يلاقيه باينة غير من المليح. الله يربح هذا الراجل والله يلاقيه الربح. خويا شحال كتقول في هذا الخير هذا معلم؟ 74 باش بعنا منه. قال لك 74 هذا الراجل هذا راه باين فيها خوتي. والله الا خوتي قال لك سيماهم على اوجههم. شوف الناس اللي الربح باينين، والله الا من المليح الناس الربح باينين. قال لك 74، كتقول جملة ولا بالفرد؟ 84. تبارك الله تبارك الله. partagez ال live، partagez اخويا. سوق واد جديدة مزيان، وسوق واد جديدة في المستوى، وسوق واد جديدة اليوم على ما بالنا كاين الغلا كاين الرخا، وكل كيتلاقى مع صاحبو. والله يلاقينا ويلاقيكم مع ناس الربح. جبد اخويا داك الاخر باش نديروا شي شوية هنا مع هاد الحواله ونمشيو. والف تحية للناس الربح، والف تحية للناس ال partage، والف تحية للخوت والخواتات جميعا. والله يربحنا ويربحكم اخوتي ويربح الجميع، والله يربح المغاربة اينما كانوا. وكنتمنى لهذا السيد هذا مسكين اللي شرى هذا الحولي الله يديه في السلامة، والله يربحو والله يلاقيه مع ناس الربح. وكنتمناو له عيد مبارك سعيد، الله يدخل عليه هذا العيد بالصحة والسلامة بطول العمر هو والوليدات ديالو والاسرة ديالو، والله يربحو ويربح اللي عزيز عليه. والف تحية للناس الربح. ربي كيلاقينا غير مع ناس الربح، وربي قال لك دعي بالربح تلقى الربح، ونوير الربح تلقى الربح. والف تحية للناس الربح. يلا خويا، يلا يلا خويا انا مزاوك. يلا.